يلاه قبل ما نكملو الهندسه ديالنا غنصحوا بعدا داك التمرين ديال داك المكعب هو الاول، عاد نكملو الهندسه الفضائيه. جوج درناهم في دوك الامثله. مثال اخر اسي او اش، اسي او اش، ها هي اسي، ها هي او اش، او اش هي هادي. قبل غنديرو الازاحه هي الاولى باش يكونوا بادين بنفس الراس. او اش غنديرو لها الازاحه غتكون هي ادي، اذا اسي او اش غتساوي اسي سلمي ادي، كتساوي غادي نسقطو حيتاش هنا ما نقدرش نحسبوها، غادي نسقطو. شي وحدين سولوني كيقول لي ما عرفناش كيفاش كنسقطو. عرفتي كيفاش كنسقطو؟ حنا غنقولوا مثلا نقدروا نسقطوا هادي، نسقطوا سي على المستقيم ادي. الفوق ديال المكعب هو هذا، نبقاو نشوفوه من الفوق. ا بي سي دي، هذا من الفوق ديال المكعب. اشنو قلنا؟ عندنا اسي ادي. اشنو غنسقطو؟ باينه غنسقطو السي. الا سقطنا السي غتعطينا دي عموديا، ولكن كاين اللي ما كيعرفش كيفاش يسقط. انت دير العكس، نسقطو الدي. ماشي ما يمكنش نسقطو الدي، يمكن نسقطو الدي. الا سقطنا الدي فين غادي تكون الدي؟ ها فين غتكون الدي، هذا هو الاسقاط ديال الدي. وهاد النقطه باش نحسبوا الجداء السلمي وتبعوا معايا مزيان. قلنا اسي ادي، اسي سلمي ادي، قلنا سقطنا دي، عطاتنا هاد النقطه نسميوها سي بريم، هي اسي سلمي اسي بريم. وكيفاش كيتحسب هذا؟ المسافه اسي في المسافه اسي بريم في كوسينوس ديال الزاويه اسي بريم. المسافه اسي ما كنعرفوهاش، حنا كنعرفو غير الحرف. اذا خصنا نحسبو المسافه اسي، واخا ساهله تحسب غنحسبوها فيثاغورس. المسافه اسي ساهله، غادي نختاروا هذا المثلث فيثاغورس غادي نحسبوا المسافه اسي. ولكن المسافه اسي بريم راه ما نقدروش نحسبوها. باش غنحسبوها ما نقدروش، يعني هنا فاش غيكون عندنا مشكل في هذه المسافه بالضبط. وهذه الزاويه اسي بريم كتعطينا صفر، يعني كوسينوس ديال صفر. اشنو بقى لينا؟ اسي بريم كوسينوس ديال صفر كيعطينا واحد، كتبقى لنا هذه المسافه. ملي غنجيو نحسبوا هذه المسافه صعيبه تحسب. داكشي علاش ما غاديش نسقطوا دي، غادي نسقطوا السي وغتعطينا دي وغتكون ساهله. غادي نسقطوا، قلنا اللي غادي نسقطوا هي دي، هي السي على المستقيم ادي. اذا شنو غتساوي الجداء السلمي ديال اسي ادي؟ غادي يعطينا ادي حيتاش دي هي المسقط العمودي ديال السي، غادي يساوي الجداء السلمي ديال اسي ادي. اسي ادي لان الدي المسقط العمودي للسي على المستقيم ادي. الا بغينا نحسبوه هو المسافه ادي في المسافه ادي في الكوسينوس ديال الزاويه ادي. المسافه ادي هو الحرف، هو جوج مضروبه في جوج مضروبه في الكوسينوس ديال الزاويه ادي صفر. جوج في جوج 4، في كوسينوس ديال صفر هي واحد، اذا كيساوي 4. ندوزو للاخر نشوفو اف جي ادي. اف جي ها هي اف جي، والاخرى ادي ها هي. غنديرو الازاحه باش يبداو بنفس النقطه. اف جي الا بغينا نديرو الازاحه شكون هي نيت ادي، راه كاين التوازي هنا، اولا باش يبان لكم التوازي من هنا لهنا كاين التوازي، ومن هنا لهنا ثاني كاين التوازي. اذا هذه كتساوي هذه،
اف جي ا دي غتعطينا ا دي ا دي ا دي ا دي اللي هي المسافة ا دي في المسافة ا دي في كوسينوس ديال الزاوية ا دي ا دي. المسافة ا دي هي جوج في جوج في كوسينوس ديال صفر هي 4 في 1 هي 4. نشوفو المثال ا سي دي جي. شوفوا معايا ا سي ها هي و دي جي ها هي. نديرو الازاحه باش يبداو بنفس النقطه. اش بان لكم على هاد دي جي؟ فين هي التوازي ديالها؟ تكون هي هادي باش يبداو ديما بنفس النقطه. اذا ا سي دي جي غتعطينا ا سي سلمي ا اف ا اف. نديرو الاسقاط. فين غنسقطو؟ زعما نسقطو اف غتكون هي بي. لا خصنا الا بغينا نسقطو خصنا نسقطو على المستقيم اسي. خاصك الا كان اسقاط الا كانوا جوج ديال المتجهات هما هادو نسقطو يا اما هادي على هاد المستقيم او لا هادي على هاد المستقيم. سقطوا وحده على المستقيم الاخر. الا درنا هادي هي هادي وهادي هي هادي يا اما غنسقطو هنا هادي هنا يا اما غادي نسقطو هادي هنا. خاص الاسقاط يكون على نفس المستقيم الاخر. ا سي ا اف هنا هي ا سي ا اف ها هي ا اف. الا بغينا نديرو الاسقاط يا اما نسقطو اف على هاد المستقيم ا سي يا اما نسقطو سي على المستقيم ا اف. هادي باش تبان لكم خذوا نتوما شي بيت عندكم في الدار وتخيلوها هي المكعب وشوفوا بالضبط هاد المستقيمين فين كاينين. الا شفناهم من الفوق ديروا بحال هكا المستقيم ا سي هو هذا ا سي. المستقيم الاخر ا اف هو من ا للاف. لا ماشي هكا. تخيلوا هي هاد الكونجه. المستقيم ا سي هو هذا من الفوق هكا. هذا هو المستقيم ا سي. المستقيم الاخر ا اف راه هو هذا هنا ما بين هنا وهنا راه ما كاينش تعامد. اذا الاسقاط ما خدامش لينا هنا. غنحسبوها بهكا هي المسافه ا سي في المسافه ا اف في كوسينوس ديال الزاويه ا سي ا اف كتساوي المسافه ا سي. باش نحسبوها غادي نحسبوها فيثاغورس. غادي نختاروا المثلث ا بي سي. المثلث ا بي سي ا بي سي. المسافه ا سي اس 2 كتساوي المسافه ا بي اس 2 زائد المسافه بي سي اس 2. باش نحسبوها المسافه ا سي غادي نختاروا هذا المثلث وراه قائم بالزاويه فيه بي. اذا المسافه ا سي اس 2 كتساوي ا بي اس 2 الحرف هو جوج جوج اس 2 هي 4 زائد بي اس 2 حتى هي 4. هذا الحرف 4 وجوج وهذا جوج جوج اس 2 هي 4. اذا ا سي اس 2 هي 8 وبالتالي ا سي كتساوي جذر 8. شحال هي جذر 8؟ هي جوج جذر جوج. ا اف ا اف حتى هي نفس الحاجه. الا اختارينا هذا المثلث قائم الزاويه فيه بي هنا كاينه زاويه قائمه. هذا حتى هو اللي درنا فيه فيثاغورس غادي يعطينا نفس القيمه جوج جذر جوج في كوسينوس. هاد الزاويه هادي راه وليتها لكم في بونجا ماشي زاويه قائمه غتكون النص ديالها غتكون بي على 4 اللي هي جوج جذر جوج جوج جذر جوج هي 8 مضروبه في كوسينوس بي على 4 جذر جوج على جوج. غادي نختزلو جوج مع جوج تبقى لينا 4 جذر جوج.
بالنسبه للجواب ديال التطبيق راه الاغلبيه جوابات صحيح. يو سلمي في عطاتكم ناقص واحد، يو سلمي دبل في عطاتكم ناقص ثلاثة، يو ولا في سلمي دبل في عطاتكم ناقص واحد. ندوزو لفقرة أخرى. إحداثيات متجهة لتكون أ ذات الإحداثيات إكس أ إكغيك أ ثم زد أ و بي إكس بي إكغيك بي زد بي نقطتين من فضاء في 3. الإحداثيات المتجهة أ بي هي كيفاش كنحسبوا الإحداثيات ديال المتجهة أ بي؟ الإحداثيات هكا أ بي فتح قوس غدير يساوي خطأ متداول بزاف أ بي تساوي وقوس. هذا خطأ فادح جدا. الإحداثيات ديال المتجهة أ بي فتح قوس إكس بي ناقص إكس أ نقطة فاصلة إكغيك بي ناقص إكغيك أ زد بي ناقص زد أ. الأفصول ناقص الأفصول، الأفصول ديال بي ناقص الأفصول ديال أ، الأرتوب ديال بي ناقص الأرتوب ديال أ، الأنسوب ديال بي ناقص الأنسوب ديال أ. منظر متجهة لتكون U ديال الإحداثيات أ بي سي متجهة من فضاء في 3. المنظم ديال المتجهة U كنرمزو ليه هكا منظم، والمنظم هو المسافة. المنظم ديال المتجهة إلا قلنا منظم المتجهة أ بي، منظم المتجهة أ بي هي المسافة أ بي، المسافة أ بي. وهذا المنظم المتجهة كنرمزو ليه هذا المنظم ديال المتجهة أ بي كيعطينا المسافة أ بي. المنظم ديال المتجهة U كيساوي جذر الأفصول والاستثنان زائد الأرتوب والاستثنان زائد الأنسوب والاستثنان. كيفاش كنحسبوا المنظم أولا المسافة؟ الأفصول والاستثنان زائد الأرتوب والاستثنان زائد الأنسوب والاستثنان. المسافة بين نقطتين لتكون أ ديال الإحداثيات إكس أ إكغيك أ ثم زد أ، و بي ديال الإحداثيات إكس بي إكغيك بي ثم زد بي نقطتين من فضاء في 3. المسافة أ بي هي كنحسبوا المسافة أ بي كتساوي جذر إكس بي ناقص إكس أ الكل استثنان، إكس بي ناقص إكس أ الكل استثنان زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ الكل استثنان زائد زد بي ناقص زد أ الكل استثنان. كاين اللي كيدير واحد الطريقة أخرى، كاين اللي كيحسب المتجهة هي الأولى، المتجهة أ بي منها كيخرج المسافة، أولا كنحسبوها بطريقة مباشرة. مثال نعتبر في الفضاء النقط أ و بي و سي بحيث أ الإحداثيات ديالها 4 1 ناقص 2 و بي ناقص 1 2 4 و سي 0 2 ناقص 5 و دي 1 ناقص 2 ناقص 7 على 2. السؤال الأول أحسب الجداءات السلمية. الجداء السلمي ديال أ بي سلمي أ سي و أ بي سلمي سي دي و دي بي سلمي أ سي. السؤال الثاني أحسب المسافات. أنا غندير لكم مثال هنا ومثال هنا ونخلي لكم الآخرين.
باش نحسبوا الجداء السلمي ديال ا بي ا سي غير خصنا بعدا نحسب المتجهه ا بي شحال هي والمتجهه ا سي عاد نحسب الجداء السلمي. الجواب نحسبوا المتجهه ا بي. المتجهه ا بي كما قلنا فتح قوس ما ديرش يساوي بي ناقص ا، ديما بي ناقص ا ناقص واحد ناقص 4 هي ناقص 5 جوج ناقص واحد هي واحد 4 ناقص جوج هي 4 زائد جوج هي 6. والمسافة أسي ولا المتجهة أسي سي ناقص أ، ها هي سي ها هي أ. صفر ناقص 4 هي ناقص 4 جوج ناقص واحد هي واحد ناقص 5 ناقص جوج هي ناقص 5 زائد جوج هي ناقص 3. إذا دابا غنحسب الجداء السلمي ديال أ بي سلمي أ سي كيساوي الأفصول أ بي سلمي أ سي الأفصول في الأفصول زائد الأرتوب في الأرتوب زائد الأنسوب في الأنسوب ناقص 5 في ناقص 4 غنديرها ناقص 5 مضروبة في ناقص 4 زائد واحد مضروبة في واحد واحد مضروبة في واحد زائد 6 مضروبة في ناقص 3 6 مضروبة في ناقص 3 ناقص 5 مضروبة في ناقص 4 هي 20 حيتاش ناقص وناقص كترجع زائد واحد في واحد هي واحد و 6 في ناقص 3 ناقص 18 20 زائد واحد 21 21 ناقص 18 هي 3. نخلي لكم الاخرين تحسبوهم. دابا نحسب المسافة للسؤال الأول. السؤال الثاني المسافة نختار هنا شي مسافة دي سي. المسافة دي سي كتساوي جبر سي ناقص دي سي ناقص دي سي ناقص دي ها هي سي ها هي دي. صفر ناقص واحد هي ناقص واحد هاد كله سي 2 زائد جوج ناقص جوج هي جوج زائد جوج هي 4 كله سي 2 زائد ناقص 5 زائد 7 على جوج ناقص 5 زائد 7 على جوج. علاش ناقص 5 ناقص هي زائد 7 على جوج هي ناقص 10 زائد 7 كلشي على جوج توحيد مقام ناقص 10 زائد 7 هي ناقص 3 على جوج ناقص 3 على جوج الكل أس 2 اللي هي جذر ناقص 1 الكل أس 2 هي 1 4 أس 2 16 9 على 4 اللي هي جذر 17 زائد 9 على 4 اللي هي جذر 17 في 4 34 68 زائد 9 على 4 اللي هي جذر 68 زائد 9 68 78 77 على 4 اللي هي جذر 77 على 2. يلا التتمة